عليكم واهلا بكم في قناتي فضاء سما. نتمنى تكونوا لاباس وفي صحه جيده. اليوم راح نديروا فيديو مختلفه، راح نخرجوا شويه من لا كويزين ومن الطيابيتو، نديروا معايا جوله. ديتكم معايا في جوله ان شاء الله تعجبكم وتستفادوا منها، على خاطر راح يكونوا فيها بوكو تشوز انتريسانت. دونك تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخير. واليوم الوجهة تاعنا إلى مدينة بوفاريك المتواجدة في ولاية البليدة. هذه المدينة اللي فيها بزاف زراعة، وثانيك قريب لها جبل شريعة اللي كيتصب ثلوج هايل بزاف. مدينة بوفاريك معروفة بالزلابية في رمضان، وهاني صورت لكم شويه. انا دزنا على دونك وين يبيعوا زلابيه وسفنج ولا الخفاف. يعني على بالي شهيتكم، سمحوا لي اللي شهيتها. دونك حبيت نبارطاجي معاكم كلش في هذه الخرجه، ونتمنى تعجبكم وتمد لكم افكار، يعني بون بلان باش هكذا. على بالي بزاف راكم حابين تخرجوا، وهذا المكان جوستومون راح نروحوا لواحد ان سونتر كوميرسيال اللي جديد. دوك تشوفوه تو سويت معايا. يعني هايل، فيه كامل المرافق، فيه كاين وين ناكلو، فيه مصلى، فيه كلش، يعني فيه مام كاين تنوع تاع لي برودوي اللي فيه وكامل. يعني راح تستمتعوا بزاف وتلقاو كامل واش تحوسوا. دونك كيما راكم تشوفوا لهنا جوست على لونطري كاين لا بوشري اللي فيها كامل اللحوم والدجاج، وفيها تاني كيبيعوا رشته وكامل، وكاين الخضار. هنايا لو ريون تاع الخضار جاي في الوسط، وتلقاو تانيك زيتون وكامل انواع تاع التوابل. وهذا سي لو كوان ولا لو ريون ميال، دايرين فيه ميال. تلقاو كامل لي سورت دو ميال، حلوه الترك، المكسرات، كو سوسوا هكا اون فراك تشرو بالميزان ولا في دون ان امبالاج. دونك هنايا فريمون تلقاو كل ما لذ وطاب. وجوست اكوتي كاين تانيك هاد لي بات لا تشوفوهم، بات فويتي، بات تاع فخيده، القطايف. كاين هاد لو بور تانيك كو جي تروفي تري براتيك. دونك هاد لو بور اون سبراي. لهنا نروحوا لو ريون تاع لي فرomاج اي تو. دونك لهنايا سي انتريسون، لقيت سومون فومي بالنسبه اللي يحبوا السومون. لقيت هاد لاباط تاع سومون، ولقيت تانيك دو لا تابوناد اللي نقدروا نديروا بها دي تارتين اكومباني لي سوب تاعنا ولا في البيتي ديجوني. لا تابوناد اللي هي من الاكلات اللي بون ماشي اكله مي يعني c'est باش on fait des tartines. c'est الزيتون اللي يكون مرحي و il est très très bon pour la santé. نقدروا نديروا دي تارتين بها في le petit déjeuner par exemple. لا كريم فريش aussi allégé. يعني تلقاو كامل واش تحوسوا كون برودوي ليتي. وفاش عجبني سيك التنوع تاع لي مارك، وكاين تانيك بور توت لي بورس، يعني كاين الاسعار كامل، يعني الكامل لي بورس. دونك الله يبارك بليزيور تيب دو فروماج. يعني لا برودكسيون لوكال، المنتوج الوطني راه متنوع الله يبارك. ودوكا نروحوا لو ريون تاع لي ديترجون ولا مواد التنظيف. على بالي انا بزاف اللي نحبوه. سي ان ريون كي تري انتريسون، سورتو لهنايا جي تروفي كي افي بليزيور مارك، بليزيور برودوي، فريمون تنوع. كاين ميم كو شفتو جاب لي ربي، ميم نتوما تصرالكم اون كومونس ا ديكوفرير هكا لي برودوي. كي نبداو ندورو في لي ريون تاع لي ديترجون نديكوفريو دي برودوي اللي ما كناش على بالنا بهم.
دونك فريمون سي تري انتريسون. لهنا كتشوفوا كاين با مال دو بروموسيون، سيت نصور لكم قدر المستطاع واش كاين. دونك يافي بوكو دو مارك دو جافيل، لو جافيل موسونت، يعني فريمون ما شاء الله. يعني في بلادنا كان طورت بزاف الصناعه تاع هاد المواد. دونك نخليكم مع هاد لي فوتو. هذا كامل غيون تاع لو جافيل. كي نقدر كنت نصور لكم في لي بري باش تشوفوا لي ديفيرونت بروموسيون. هنا اول مره نشوفوه. هذا ستان ديزودوريزون، يعني كنت نشوف في الغيون تاع لي ديزودوريزون، لقيت هذا ديفيزور يعني دون بون اودور، يعني جوستومون كونتر لي موفيز اودور اللي يقدروا يكونوا في الفريجيدير. دونك هذا تحطيه في الفريجيدير باش يدي كامل هذوك، il absorbe كامل هذوك لي موفيز اودور اللي يقدروا يكونوا في الفريجيدير. فوالا نوري لكم فيه. لقيت هاد لوتي اللي شغل اون براس به ينيتوايو لو لافابو، وهادوما سي ان برودوي دونك فيه الكلور كي ديزانفيكت اللي حطوه في لاشاس حاشاكم تاع لي تواليت بور ديزانفيكتي اي بور دوني اون بون اودور. وهاد لو برودوي اللي يعني الثمن تاعو ما كانش غالي بزاف، واقيلا يدير 15000 ولا 16000 نسيت. دونك هاد البرودوي قلت نسيه مزيل الدهون بوغ تو سكي كراس وكامل. وهادو بيان سور منظمات، سي جور دو بورتمونتو اللي يلصقوا في البيبان من اللور، تري براتيك. دونك يتعلقوا في الباب من الفوق. لقيت تاني هاد لي برودوي تاع النمل، تاع كاين بزاف اللي عندهم بروبليم تاع النمل اي تو. Donc il y avait pas mal de promotions qui m'a coûté des offres spéciales, tout ce qui est lessive, كاع les marques. Vraiment il y avait l'embarras du choix qui m'a coûté. Donc صورت لكم le maximum باش تدو une idée. وبالنسبه اللي عندهم لا فيسيل، هنا يافي فريمون لومبارا دو شوا في لي باستيف، كامل لي برودوي اللي عندهم علاقه مع لا فيسيل فريمون ما شاء الله، يعني لومبارا دو شوا. لهنا رحنا للغيون تاع توسكي اليمونطاسيون كيما راكم تشوفوا في الصور، لي بات. دونك هذا غيون تاع لي بات، الروز. يعني صورت لكم، ديت لكم هكا مقتطفات. وهذا لو غيون بريفيري تاعي تو سكي كافي. دونك لي محبي القهوه، كاين كاع انواع تاع القهوه كيما كنتو تشوفوا، يعني كو سوا دي مارك لوكال ولا تاع الخارج، ولا يعني كامل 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 لي مارك. فريمون هنايا اللي يحب القهوه راح يلقى روحو. دونك لي كابسول كلش فريمون راح تلقاو كلش هنايا تو سكي كونسيرن محبين القهوه. ولهنا تو سكي شامبينيون، تو سكي طون. هنا تاني كنت تشوفوا لي مارك، الله يبارك تنوع في لي مارك. ولهنا جيت نوري لكم لي صوص كيما كنت تشوفوا. هذه لا صوص بيتا، تو سكي اللي يحبوا يديروا لي ساندويتش وكامل دونك في الدار. لا صوص ساموراي، كاين كاع لي صوص، يعني فريمون لومبارا دو شوا. كنت تشوفوا هادو كامل برودكسيون لوكال، الله يبارك. وهذا سي لو غيون تاع لي كونفيتور، الله يبارك. هنايا فريمون لومبارا دو شوا، كاع لي بري كاع لي مارك. فوالا خليكم مع هاد لي فوتو. وتانيك لي شوكولا اتارتيني، الله يبارك، راهم على راسهم. ميم بور دو كاكاوات تاني اتارتيني، كشتو كامل لي مارك راهم ديسپونيبل. وتانيك كاين ان غيون بور انفون، تلقاو كاع لي جوي اللي كنت تحوسوا عليهم ايدوكاتيف، هذوك لي يلعبوا بهم لي فواتور فريمون كلش، ميم بور لي في. وهذه مكتبه دونك فيها كامل لي كريون دو كولور، لي زاردواز ماجيك، كاع الادوات كاع تو سكي باتا مودلي. وهذا لو غيون تاع الماعن، انا عجبني بزاف. تانيك فيه حاجات فريمون شابين كنت ما شفتهمش من قبل.
كاين بون هاد لي كافتيير كنت شايفتهم ديجا من قبل، كاين بليزيور مارك وتانيك بليزيور بري. يعني درت لكم سيت نصور لكم لي بري هادو شغل بريق تاع هاد لا مارك ترك راهم دايرين حاله شابين، وسيت نصور لكم لي بري باش يعني بو افوار اون ايدي اللي راهي معوله ان شاء الله تشري واحد. دونك سيت صورت لكم هكا ديفيرونت شوز هكا باش تشوفوا بو افوار اون ايدي. بوني هادو سي دي زوستانسيل دو كويزين، هادو لي كما كتشوفوا فراشات مغارف المواس، كاين بلوزيور يعني شابين كاينوا بعض. وهادو لي بالونس الكترونيك تاني. هنا تاني دوك نزيد نوري لكم اون ماليت هادي تاع لي زوستانسيل، يعني لي بري تاعها ما كانوش بزاف يعني غاليين. على كل حال كاين لو شوا، كل واحد على حساب مقدورو. هادو سي دي تروك ديكوراتيف، هادو سي دي زاسيات، وهاد لي طاس اللي هم تانيك توندونس كاين بزاف منهم. هادو سي دي سيرفيس ا كافي، هاد لو ستيل تقدري ميم تشري او ميم طون سيرفيس ا كافي وفي لو ميم موتيف كاين سيرفيس ا تي. اللي يحبوا هاد المحبين هاد لي سيرفيس انا عجبوني هادو، يسون تري جولي سامبل ا فلور سي رافيني، حاجه شابه متحوفه. هاني حضرت لكم ماكسيموم يعني دو فوتو و دو بري باش هكذا تكون عندكم فكره. كاين تاني هاد لاشواغ مانويل كو جو تروف تري براتيك، السعر تاعو 59,000. دونك هذا كي يكون واحد مزروب باغ اكزومبل يعجز يجبد لاشواغ الكتريك ولا الغوبو، يستعملوا 5 البصل الشوربه يعني باش نسلكو روحنا. هادو دي سيشواغ ليسور، كاين دي بتيت الكتروميناجي كيما هذا لو غريبان تاع لا مارك كوندور اللي شوفوا ا 3300 دينار، يعني فريمون دي بري اكسيسيبل. يعني فريمون يعني حاجه فريمون صافي بليزير. هكذا ولينا نلقاو دونك كلش يعني في بلاصه واحده، واحد يروح يقضي بليزيور شوز. كما كتشوفوا هادو لي ماشين كافي وهاد لي مارميت سي ان كو دو كور، حاجه شابه ان سيراميك تقال فريمون شابين. و جو تروف كو لي بري تاعهم سون ريزونابل، يعني كاين ان رابور كاليتي بري. هذا لو سي ان مول الون فور تانيك ثقيل هايل، سي ترك تانيك عجبني. وتانيك هادو لي مارميت مع ولي كسكسي، يعني قدره مع كسكس فريمون لومبارا دو شوا. كاين لومبارا دو شوا لي كوكوت مينوت، وحده اللي فريمون تحب تقضي هكا تشري، هنا عندها لومبارا دو شوا. دونك فوالا هاني صورت لكم، نخليكم مع هاد لي فوتو. اكزامبل ولا او فرير هذا دونك سي ان انصامبل تاع كيما كتشوفوا مقالي كسرونه وكامل فيه 11 بياس سي ترك. هذا فريمون انتريسون ولومبالاج تاعو شباب، يجي هايل كوم كادو. يجي شغل اون فاليز اكو تشوفوا هذا من صنع تركي. هذا اني درت لكم لو بري تاعو لي فا 26000 دينار، فريمون شباب تري بريزونطابل وفيه 4 كولور. دونك فريمون عجبني بزاف، و سي اون سيراميك تقال شابين سون فريمون مانيفيك.
وكاين هاد لو غيون تاع البلاستيك اللي فيه هادوما بورت غاتو كي باغ اكزومبل نديو معانا ان غاتو ولا نديوه فيه، ولا هذا باغ اكزومبل تاع لو كيك. كاين ديفيرونت تاي، هذا كيما تاعي لا تاس هذيك تاع الميكسور اللي قلت لكم استعمل الميكسور. كاين دي سيرفيات تاني دو بون كاليتي، دي تابي دو بان، تقدري تشري سيرفيات مع تابي دو بان تاعها فيهم لي ميم موتيف اي لي ميم كولور. اي فوالا دونك لهنايا خلصت الجوله تاعنا. دونك في كامل لي غيون تاع هنايا هاد لو سونتر كوميرسيال. دونك انا نسيت ديت لكم مقتطفات. كاين كيما قلت لكم وين ناكلو بيتزاريا، كاين كافيتيريا، كاين مصلى تانيك ما شاء الله، يعني كاين بيت الوضوء ومصلى وين نقدروا نصليو علاز. نخليكم مع هاد لي فوتو.